السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله متابعين قناة تفسير الأحلام مع رانيا. سوف أقدم إليكم اليوم تفسير رؤيا الأرز باللبن في المنام. الأرز باللبن هي دلالة على الخير والرزق والبركة التي تعم أو تحل على ذلك الشخص صاحب الرؤيا، سواء كان رجل أو امرأة، حيث أنه يعد ضمن أنواع الحلويات وذو لون أبيض ناصع، وبالتالي عند رؤيته في المنام فهو بشرة خير لمن رأى. وفي حال رؤية الرجل العازب الأرز باللبن في الحلم فقد يدل ذلك على زواجه من فتاة طيبة المعشر يرتاح لها قلبه، وقد يؤسس معها حياة أسرية طيبة فيما بعد. وإذا كان الرجل المتزوج هو من يرى ذلك فيدل على شعوره بالسعادة والاستقرار النفسي مع زوجته وزيادة الحب والمودة بينهما. تفسير رؤيا الأرز باللبن في المنام للعزباء. رؤية الفتاة العزباء أنها تقوم بتناول الأرز باللبن في المنام وحدها فيدل على مرورها بفترة من الفراغ العاطفي وعدم القدرة على إيجاد شريك الحياة المناسب. وفي حال كونها تتناوله مع رجل غريب عنها فقد يدل على تقدم شخص لخطبتها وشعورها بالحيرة في أمرها. وإذا كانت متزوجة بالفعل ورأت ذلك فقد يعني أنها تقوم بتربية أبنائها على النهج القويم وتخرج أجيال صالحة للمستقبل. وإذا كان الأرز يشوبه التراب فذلك يدل على مواجهة بعض المشاكل أو الخلافات مع زوجها في تلك الفترة. وإذا تمت رؤية الأرز باللبن في الحلم من قبل الشخص المتوفي فقد تعني أنه يعيش في سعادة ويطلب من الأحياء الدعاء له بالرحمة والمغفرة، والله أعلى وأعلم. ورؤية الأرز لشخص ما يدل على أنه سيكسب الكثير من المال ويكسب الطعام الحلال، كما أنه يدل على الثراء الكثير من الرزق. في بعض التفسيرات الأخرى فالأرز باللبن يعني الصحة وسبل العيش والأطفال. وإذا رأت المرأة الحامل الأرز باللبن في حلمها فإن الرؤية تشير إلى أن الله سبحانه وتعالى سيسهل لها الولادة. وإذا رأت الحامل الأرز بالحليب فهذا الحلم يدل على أن الحامل قد وصلت إلى موعد ولادتها. وإذا رأت المرأة المتزوجة في حلمها أنها تأكل الأرز باللبن فإن هذه الرؤية لا تظهر فقط حب زوجها القوي لها، بل تظهر أيضا استقرار الحياة الزوجية. وإذا حلمت المرأة المتزوجة أنها تشتري أرزا بالحليب فهذا يدل بوضوح على ثراء وسعادة المرأة التي تعيش مع زوجها. وإذا رأت المتزوجة أنها تجهز الحليب وتصنع الأرز باللبن فإن هذه الرؤية قد تشير إلى أنها سوف تحقق كل أحلامها الجديدة. وإذا رأى الشاب أنه يحضر الأرز باللبن إلى حبيبته فهذا يعني أن شيئا سعيدا سيحدث بينهم في وقت قصير. ورؤية الأرز باللبن للشاب الأعزب تدل على زوال المتاعب والتخلص منها والحصول على المال والثروة. وإذا رأى الرجل أنه يجلب الأرز باللبن إلى والدته فإنه هذا يظهر التفاهم والحب بينهم. وإذا رأت العزباء أنها تأكل الأرز بالحليب في المنام فإنها ستحصل على خير كثير، وتشير الرؤية إلى أن العزباء ستؤدي بشكل جيد في أي مجال من مجالات دراستها أو عملها. وإلى هنا تنتهي حلقاتنا، ونلقاكم في تفسير جديد. فلا تنسوا دعمنا دائما بالإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم دائما كل ما هو جديد لنا. إلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.